قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: العين حق، ولو كان شيء سابق القدر لسبقته العين. فنقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا أكثرية الناس فيه من اللي يبدأ جايني وعنده مشكلة في سيارته وما نوصلش للمشكلة في سيارته. طبعا في الأخير لما يقعمز يقول لي والله اللي عارفه فلان طقها بالعين. كيف صار يا راجل؟ قال لي يا راجل من لما قعمز هو ما سكتش، من لما مش عارف شنو هو ما سكتش، من لما انا على تجربتي الخاصة. طبعا مرة غسلت عندي السيارة من غسلتها، عارفين الغسله هذيك قداش تكلفني؟ كلفتني حوالي 7000 دينار كمبيو طوبته، هذا من غير المحاولات. فاللي صايرة معاه قصة تخص العين ينزلها، شاركونا فيها، نقول لكم اللي يصلي يربح. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.